السيد أحمد الشرع، بدقيقة ونص هذا الفيديو موجه لك، وبعرف إنك حتشوف هذا الفيديو متأكد، وهذا الفيديو حيعمل ضجة إعلامية وحيجيني عليه مليون مسبة وجزء تلاحق أمنيا ومليون واحد يقول منو أنت يا حشرة وصرماية الرئيس تاج على رأسك. سيادة الرئيس، أنت عم تقول عم بتراهن على الشعب العربي السوري. أنا كمواطن بسيط درويش سني دمشقي لا تراهن علي، راهن على غيري، راهن على إعلامي لألوق لك ياخذ مناقصات قاسيون، راهن على أبو محمد ياخذ طريق حمص اللاذقية الكازيات كلياتها، راهن على أبو مريم يحط إيده على استثمارات سوريا واقتصاد سوريا، راهن على الشيخ يلي له مكتب داخل مصرف سوريا المركزي، فيك تراهن على ماهر الشرع، حازم الشرع، جمال الشرع، راهن على وزير الإعلام وتخبيصاته، راهن على عديلك أو أنت عديله صهره صهرك محافظ دمشق اللي محافظة دمشق بلعت سوريا كلها، راهن على وزير الداخلية وتخبيصاته وما له عرفان شو عم بيصير، وكل يوم أكثر من 400 500 سرقة سيارة وجرائم، ولا دريان ولا عرفان ولا عايش بغير دنيا. علينا نحن لا تراهن سيادة الرئيس، نحن بدنا سوريا للجميع، لكل الطوائف، تشاركية، ما بدنا اخواتك وقرايبينك ورفقاتك. انت خايف على حالك حقك، ونحن بنخاف عليك لما تصير سوريا إلنا كلياتنا. سوريا للجميع تشاركية بس.